بمحاولة ليعمل زيادة العددية بوقت الرودني. يا سلام، جول مسعود جمعة، وجه السعد. هالقد بسيط الدوري اللبناني، هالقد سهل العملية. لاعب خط وسط قدمه حلوة ومهاجم كويس، هالقد. يعني بتذكر مرة كنت عم بعمل، عم باخد دورة تحليل أداء، وكان الشخص اللي عم يعطينا الدورة شاغل مع منتخب ألمانيا، فعم نحكي خي أنت كيف بدك تحلل خصمك ببلد مثل لبنان مثلا، ما في تكتيك جماعي. انسى بالدوري اللبناني ما في تكتيك جماعي، ما في والله منظومة فريق متكاملة. فقال لي بيكفي انه الواحد بالبلدان الضعيفة نوعا ما تكتيكيا انه الواحد يلتفت لتكتيك ثنائي بين والله مثلا ظهير وقلب دفاع، كيف بيلعبوا مع بعضهم، كيف تفاهمهم، كيف قلة تفاهمهم، بين خط وسط ومهاجم متفاهمين مع بعض. بيكفي انه يكون عندك بدوري مثل الدوري اللبناني تكتيك ثنائي بين اثنين تستثمره صح، بتاخذ فيه دوري. ببلد هالقد معدوم فيه التكتيك والتفاهم والتنظيم و اذا بتنجح بس انك تلاقي ثنائية ثنائيتين بفريقك بمركزين مختلفين، شيء بخط الوسط، شيء بين ظهير وجناح مثلا، بتاخذ فيهم بطوله. هذا اللي عم بيصير هلا، بيعطيك بطوله.